السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في قناتكم انشغالات امرأة جزائرية. كما راكم تشوفوا اليوم جبت لكم هذه الخرجة الملكية للعروس الجزائرية. كما راكم تشوفوا البدرون وال couvre-lit. بالنسبة للعرائس اللي حبيتوا نحط لكم انواع تاع ال couvre-lit، انواع والالوان والاشكال اللي عندها، نحطه لكم في فيديو. واذا حبيتوا ثاني هذا البدرون اللي ما شاء الله اللي تتمنى كل عروس او فتاة جزائرية انها تلبسه، راح نحط لكم الاشكال والانواع، لكن راني سبقت حطيت الفيديو لكن حذفته بحكم انه فيه موسيقى، لكن نعاود نحطه لكم ان شاء الله. اذا راكم حابين نحط لكم الصفحة اللي تقدروا ديروا الطلب عندها. هذه الفتاة اللي تخيط هذه couvre-lit تخيطهم باتقان وما شاء الله، كامل شكروا خدمتها، اللي داوهم كامل شكرهم. راح نخلي لكم في اخر الفيديو ردود الافعال تاع اللي داوهم. والى اللقاء في فيديو واحد اخر. قولوا لي رايكم في التعليقات وشكرا.